السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذه. toujours dans le cadre ديال la gestion commerciale C, gestion commerciale I7. Bon, bien sûr que ce soit I7 ou là d'autres versions. Suite à la demande ديال les abonnés ديال المتتبعين غادي نشوفوا واحد la situation bien déterminée. Supposons انت خدام في واحد لا سوسيتي. هاد لا سوسيتي كيبيعوا دي زارتيكل، كيبيعوا واحد المنتوجات. هاد المنتوجات هادو دونك كنطبقوا عليهم واحد لا تي في كي سوا في الفونت ولا لاشا، سورتو في لا فونت حيت كنبيعوهم. دونك ميم ارتيكل، نفس الارتيكل كنقدر الا بعتو لاكس، داكوغ، ان كليون اكس، غادي نطبق عليه لا تي في ديال 20%. ولكن ميم ارتيكل الا عاود تبعتو الايكغيك تيكون اكزونوري. داكوغ. الوغ بور لي جون اللي ما عارفينش شنو هي ليكزونوراسيون، هي معفى من الضريبه. داكوغ. دونك هاد لو كا عندي ان كليون وطحنا في هاد لو كا وسولوني على هاد لو كا بزاف جاهم واحد ان كا كومبليكي. دونك في الوقت فين انا راه سي تري سامبل، غادي نشوفوا بواحد الطريقه اللي هي بسيطه بزاف. داكوغ. الوغ بارفو كتكون انت خدام مثلا مع دي كليون اللي هما غنسموها ان كليون لوكال، دي كليون اللي ماروكان. الا بعتي لهم واحد البرودوي تيكون يعني تنابليكيو عليه التي في ديال 20%. داكوغ. ميم ارتيكل الا بعتو ليترونجي ولا اون بريستاسيون بعتها ليترونجي تتكون اكزونوري. vous me comprenez. اذا هنا فيت اتونسيون. دونك لا بليبار لقيت واحد دو كليون اش كيديروا كيعاود ميم ارتيكل كيكري ديك اكس وميم ارتيكل اكس، غير هادي اكس كيعتبروا اون فيت كيدير اكس مثلا ايترونجي و اكس ماروك. دونك وكيبيع هذيك الاكس فوقاش ما يبغي يبيع الكليان في المغرب كيدير لي اكس ماروك، وفوقاش ما يبغى يبيع لبرا كيدير اكس لافريك مثلا ولا شي حاجه كيدير اكس ايترونجي. داكوغ. دونك هنا الا درت هذه القضيه سي فيزابل بلوز او موان، ولكن عندنا بروبليم او نيفو ديال لا جيستيون كونتي سا دي ستوك. دونك اون نو بو با ديجا جيري لو ستوك. دونك هذا الارتيكل حيت كيكونوا دوز ارتيكل بحال بور لو سيج سي دوز ارتيكل دو ديفيرونز ارتيكل. داكوغ. دونك هنا غادي نشوفوا كيفاش غندير. دونك عندي هاد لابليكاسيون، دونك هاد ليكزومبل سي تري سامبل. غادي تجي الفيشي بارامتر دو سوسيتي. دونك داكشي اللي غنقول على هاد لا فيرسيون هادي سابليك على توت لي فيرسيون سيج. vous me comprenez. داكوغ. الوغ غادي نجي هنايا غادي نمشي للكونطابيليزاسيون. دونك او نيفو دو لا كونطابيليزاسيون غادي تكري واحد لي كاتيجوري كونطابل. vous me comprenez. ديجا هادو كنديرهم فونت اشا كيما شفتو في لي فيديو بريسيدونت، كنديرهم بالنسبه لو كا ستوندار، يعني كنبيعو ونشريو في المغرب في البلاد. داكوغ. مي بار كونتر الا عندك لو كونتوني افريكان او لا شي حاجه ايترونجي وكتكون اكزونوري كتزيد كتجي هنا مثلا غادي نديرو لها فونت. فيت اتونسيون هنا تكون فونت، فونت نسميوها اكزونوري، اكزونوري اونجستري. وهنا غادي ندير لها اشا، اشا اكزونوري. دونك لاشا ولا الفونت، حيت كاين اللي كيشري ارتيكل ا كيشريه بارفوا اكزونوري او بارفوا تيكون سومي لا تي في. داكوغ. اذا هنا غادي دير اشا اكزونوري، ولكن لا بليبار دابا اللي سهلوني على اساس لي فونت ما عندهمش مشكل في لي زاشا. دونك جو فاليد افيك اوكي اي جو فيغ. دونك ليتاب 1. ليتاب 2 غادي نمشي لستركتور كونطابيليتي وغنمشي لتو دو تاكس. تو دو تاكس بون بيان سور هادو راه ديجا تكرياو. غندير نوفو، غنمشي غادي نسميه بيسك سمينا لي فونت هنا في، غادي نديرو في زيرو اولا في زيرو ولا اكزونوري. اكزونوري يعني ما عليش لا تيفيا. وغتجي هنا غدير فونت. شوف انت كما بغيتي ديرها اكزونوري نوري فونت اكزونوري افيك دوبل او ولا او. une vente, il s'agit d'une vente exonérée à 0% ولا exonérée de TVA ولا شي حاجه. ça veut dire ما تطبقش على التي في. دونك غادي نديرو puisqu'il s'agit de vente
غنديرو 3 4 5 5 لو كونت ديال لا تيفيا. دونك ولكن هنا ساجي دو فونت خصكم ديرو ديتيكتيبل اون فيت كوليكتي. لاحظ هادي راه كتنسى لي حتى انايا. الو كوليكتي ديتيكتيبل كاين لا ديفيرونس. باش كتعقل عليها كوليكتي يعني بحيث كتبيع كيعطيها لك الكليان. دونك كتاخذ عند الكليان تيفي كتحسب لهم تيفي، اذا كتكوليكتيها كتجمعها كتبيع كيخلصوك. ملي كيخلصوك راه كتدخل لا تيفي بحال كيعطيها لك الكليان. اذا كتكوليكتيها كتجمعها صافي وكتعقل عليها. ديتيكتيبل دونك هنا ما غدير والو، ما غتقيس حتى حاجه هنايا. il suffit de valider tout simplement avec OK. Sinon غادي ندير nouveau directement باش ندوز. دونك vente exonérée غندير nouveau، غندير achat exonéré. دونك غنشوف achat باش نقردو exonéré باش نلقاو لو ميم سميتو. هنا غدير achat، vous me comprenez، achat exonéré. داكوغ. وغادي نخلي لو كود ديال 4 4 5 5 داكشي ديال لا كونطابيليتي. مازال غيكون عندنا دروس بلوتو في لا كونطابيليتي، في لابليكاسيون ديال لا كونطابيليتي، سيج كونطابيليتي باش نفهمو اونصومبل. دونك هنا لي زاشات سي ديتيكتيبل، حيت كتنقصها كتحيد من عندك انت وكتعطيها للكليان اللي شاري الفورنيسور عند من شريتي، كتولي انت ان كليون. داكوغ. اي جو فاليد افيك اوكي. هنا زيرو سا في دير راه لو فيد، الا حيدتي كتحيد. داكوغ. جو فاليد افيك اوكي. دونك حنا درنا هادي ديريكتومون اكزونوري. سي بون. دونك انت في الارتيكل ايتاب 3 غناخد هاد الارتيكل هذا. اش غندير ليه؟ غادي نجي بارامتر كونطابيليتي، ها هي فونت، هادي فونت ديال المغرب، هادي اكزونوري. دونك غادي نجي هنا دوبل كليك صافي ندير هذيك في 20. هاهي في 20 هاهي فونت. دونك ها هي راه ماسكي ديما ديرو هادي، ها هي شتي طبقات. دونك بحيث غادي نشريو يعني دونك لا كاتيجوري الثانيه غادي نطبقو عليها زيرو في اكزونوري تيفيا. وهنا ها الا مشيت هنا راه غادي نلقاها. داكوغ. vous me comprenez. غنتعاملو بغير يعني بلا سوبليس مع لابليكاسيون. دونك اشا دونك هذيك ديال 20% غنقلب على اشا 20%. اوكي. وغادي نجي لاشا اكزونوري. داكشي باش زوين تسميو لي نو، تعطيو لي اون كوديفيكاسيون سينيفيكاتيف، عندها واحد لا سينيفيكاسيون اللي تقدر تعقل عليها انت فاسيلمون. داكوغ. دونك هنايا غادي ندير اشا، هيا اشا اكزونوري بلا ما نشوف تمايا. اي جو فاليد افيك اوكي. دونك ها هما تكونفيكيرات. سي بون. دابا ليطاب اللي مهمه صافي كتتبع على لي زارتيكل ديال كاملين كلهم كدير لهم هاد القضيه. تتقول ليه الا بعت اون لوكال طبق عليه 20% ولا ليكزونوراسيون انسي دو سويت. سي بون. الور اش غادي تجي دير هنايا انت؟ حيت غادي تجي تبغي تبيع لهاد لو كليون. هنا سي لو بارامتر فيت اتونسيون سي فو بلاي. هنا الا ما درتيش هادي ما درتي والو. دونك هاد لو كليون سيبوزون هاد لو كليون انستيتوي طيبه، ان كليون نعتبروه بان اترونجي في لا فرانس، يعني غنطبقوا اولا ما بغيناش يعني داك الشيء اللي غنبيعوا ليه هذاك الارتيكل الاول اللي غنبيعوا ليه هذا الارتيكل هذا داك الارتيكل، حيت انا ما بارامترتش لي زارتيكل كلهم، نتوما راه تكملوهم. هاد بيغ 00 اللي هي لي غاميت بابي تارجيت انسي دو سويت، غادي نبيعوا ليه لهاد لو كليون ولكن اكزونوري. اذا غتجي هنايا كتمشي لبارامتر اوبسيون دو تريتمون وكتختار كاتيجوري كونطابل اكزونوري. داكوغ. الور فوقاش ما بعت لهاد لو كليون اللي هو 00 سي 00 ان انستيتوت طيبه، دونك ما غاديش دير لا تيفيا. داكوغ. يعني اكزونوري. ولكن هاد لو كليون الثاني نو، هذا مثلا كنطبقوا عليه تيفيا. اذا هنايا جيت كتكون في ايدونتيفيكاسيون بار ديفو، غنجي البارامتر غنخليها فونت.
دونك اللي بغيتي الكليان اللي بغيتي تطبق عليه تي في كتخليها دفونت في بارامتر، حيت هي اللي فيها 20%، هاد لا كاتيجوري اللي فيها 20%. حيت الا رجعت للتريتمون اون فيت ستركتور ارتيكل ورجعت لهذا غادي تلاحظ فونت هي اللي فيها 20%. هي الاولى شتيها 20%، هذه اكزونوري وهذه 20 انسي دو سويت فلاشا والفونت. دونك هذا اللي بغيت هذا القدس مثلا بغيت ندير لي فونت نعتبرو براني اكزونوري، اذا اكزونوري. اذا انت محيت تبيع ليها اي ارتيكل كما بغاو يكون اون فيت هذاك الارتيكل بلوتون نتوما غادي تكملوا البارامتراج. دونك هذا الا بعت ليه هذا صيفط ليه دوفي ولا درت ليه بون دو ليفريزون ولا بون كومون اون فيت لا فاكتور اوتوماتيكمون غادي تكون 0% في لا تي في. اذا هذا جاوبت على واحد لي كيسيون تعطاو ليا اون سكي كونسيرن لا تي في. بقاتنا واحد لابارتي ديال لي كاتالوج. تو دو سويت غادي ندير لكم لا فيديو واحده اخرى. دونك باش ما نطولوش لا فيديو نكتفي بهذا القدر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.